صافي بن عبد الله، j'ai 24 ans، نقرا droit privé، نمثل ولاية بن عروس. شاركت في ملكة جمال تونس 2015 باش نمثل المرأة التونسية الفاعلة والفعالة. ال projet نتاعي اني نعمل جمعية خيرية لرعاية مرضى السرطان. صوتوا لي باش ننجح ال projet نتاعي.